بس اصبر اصبر بس بس تكون يا ولد نط عجل هات هرح يا رجال حي هوب يا مارك ابراهام لا سرج وناس خضن يجود الى قدر العدد يا مارك ابراهام لا سرج وناس خضن يجود الى قدر العدد انفعل وقف انتظره يلا ننتظره اجا اجا يقول الخوي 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 في ضفنا انشر وياوي عندنا ابناء يلبس بشوت الامارة شوف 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 هذا روح اسحب اخ الوادات ما شاء الله على الصعيد يا ريجي يا مهري قبلها بلا سرج ونان خبر يجود الى كثرة دير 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 ها ها تعرف هي وداي الى كثرة العدد خبر يجود الى كثرة العدد او على اللسان رجال على رجال خبر يجود الى كثرة العدد خبر يجود ها ها خبر يجود هايلا ها لا تهبل يا حمتك وحمدك يجودها الى كثر العدد تعال تعال ركبه على اللي شرجوها بالنم خبر يجودها الى كثر العدد خبر يجودها الى كثر العدد ركبه على اللي شرجوها بالنم خبر هرحب العلو كل شيء زين العب يا رجال مر عليك طوف مرة عليك طوف وين راحوا وردوا الوايد ها زين زالت لهم زالت لهم كل تاخرت فيها فيها اقرب يا بعد اقرب يا راعي الحصان وانت حصان اقرب يا ابو محمد ركبوا على الاشارة جاها بعيد خفن يجودها الى كثر العدد لوح يا محمد لوح يا راعي الحصان وانت حصان ارجع يا محمد اقرب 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 يا العجب توك توك يا خفن يجودها يا كثر العدد خفن يجودها الى كثر العدد ركبوا على اللي شرجوها بلا رجال خفن يجودها الى كثر العدد خفن يجودها الى كثر العدد ركبوا على اللي شرجوها بلا عدد خفن يجودها الى كثر العدد لا لا عندك لا عندك ماشي لا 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 توقف نعم ركبوا على اللي شرجوها بلا عدد خفن يجودها ليلا كثر العدد خفن يجودها ليلا كثر العدد لا لا ايش توقف انتوا ثلاثة نصب انتوا من البيضاء انتوا من الصفراء خضراء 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 يا رجال على هاي ها هوب هوب ها رح هوب تجي الحصان رح الباب مسكر ما يمديها لا الفرس اسمع المره تطلع الباب بتطلع لك غصب البيضه انتبه والله ايه غير عودنا منه خل نروح ورانا يلا يلا بتروح بتروحكم بتروحكم منا ركبوا على اللي شرجوها بلا عجل خبر يجودها توقع يا كثر العدد توقع توقع السولف اجل خبر يجودها يا كثر العدد ركبوا على اللي شرجوها بلا عجل هو I'm going to go to the hospital.